اخوات، السلام عليكم اخوات. كي درتو ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. المهم دابا غادي نديروا لا سويت ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان تاع الفيجيتال، لي كيسيون اللي عندهم علاقه بفيجيتال. دابا غنمشيو ليكزام 2010 صافي. المهم في ليكزارسيس انا غنحط لكم الامتحانات في الجروب ديال تيليجرام صافي. المهم في ليكزارسيس 1 قال لك اسيدي فاش كتكون اللي عندهم لا موبيليتي دي غاميت كيفاش دايره. شكون هما لي زيسبيس اللي عندهم لا موبيليتي نتاع لي غاميت ابسونس دو ديفيرون. قالك الغونيوم وهاد البريوبسيس و peu de différents ما كاينش و grande différence الفولفو والفيكوس. لو نومبر دي غاميت المهم اللي عندهم absence de différence في لو نومبر دو غاميت قالك الغونيوم والبريوبسيس، واللي عنده peu de différents عندنا الفولفو، واللي عنده grande différence هو الفيكوس. اللي عنده لا taille des gamètes absence de différents الغونيوم، peu de différents هو البريوبسيس، le grand différent هو الفولفو والفيكوس. La quantité des réserves dans les gamètes عندنا l'absence de différent هو الغونيوم، و peu de différent البريوبسيس، و le grand différence هو الفولفو والفيكوس صافي. بالنسبه لا question numéro 2 قالك اسيدي dans la fécus d'après le tableau a une grande différence de la mobilité et le nombre et la taille et la quantité des réserves des gamètes. Donc plus la différence est grande, plus l'algue est plus évoluée. كل ما كتكون la différence grand كل ما تيكون l'algue plus évoluée. Donc le plus évolué فيهم هو le fœcus، puis من بعد le volvo، من بعد le bryopsie، puis le gonium صافي. بالنسبه لا question numéro 3 la rencontre des gamètes appelée gamie. الرونكونتر تاع لي غاميت كتسمى غامي. بالنسبه للفولفو والفيكوس عندهم فيكونداسيون كتسمى اوغامي. بالنسبه للغونيوم عنده ايزوغامي، البريوبسي عنده انيزوغامي صافي. كنظن غتكونوا عارفين هاد لي تيب ديال الفيكونداسيون. دابا غادي نشوفوا ليكزام 2009. ليكزام 2009 اكزرسيس 2 هو اللي عنده علاقه بالفيجيتال صافي. بالنسبه لا كيسيون الاولى فيه قالك الفينومين دو فيكونداسيون هي لا سيستوغامي صافي، ديك اللي دايره بحال واحد لا بونط. كيسيون 2 لو سيكل كروموزوميك دو لا سبيروجير. المهم قالك لا سبيروجير شنو هو؟ لا سبيروجير se présente sous forme de filaments pluricellulaires. Les filaments de sexe opposé peuvent s'apparier et forment des pentes de fécondation. المهم قالك le contenu cytoplasmique de la cellule femelle et fusionne avec son contenu les cellules les deux noyaux plutôt. Les deux noyaux des deux cellules s'unissent et donnent naissance à un zygote diploïde qui entre en vie ralentie lorsque les conditions de vie devient favorable. L'œuf s'active et subit une méiose pour donner 4 noyaux haploïdes dont 3 dégénérants. La cellule restante est une zygospore صافي. المهم قالك haploïde plutôt قالك haploïde qui germe pour donner nouveau filament صافي. المهم بالنسبه لا question numéro 3 سبيروجيرا. المهم mauvaise condition environnementale. بالنسبه اول حاجه من لي كاركتير ديالو كيكون عندنا الرابروشمون دو دو فيلامون اللي كيعطينا لو كونتوني دون سيلول
passe dans l'autre. Masse cytoplasmique à deux noyaux, fusion des deux noyaux. Troisième caractère, zygote qui s'entoure d'une paroi épaisse, forme de résistance. عندك le retour avant conditions environnementales كيكون عندنا فيها 3 ديال لي كاركتير. germination du zygote كتوقع لينا لا ميوز. 4 noyaux haploïdes, 3 dégénérants, un nouveau filament haploïde. Remarque en eau douce كيعطينا cycle de dessèchement. بالنسبة للريبونس على الكيسيون نيميرو 4 cycle monogénétique haplophasique exemple Spirogyra chlorophycée. صافي عندنا اول حاجه كتكون عندنا لو غاميتوفيت. خلاص دابا كتعرفوا الغاميتوفيت كتكون عنده ان كروموزوم و سبوروفيت كيكون عنده دو زين. صافي الغاميتوفيت ابلويد و سبوروفيت ديبلويد. المهم من بعد كتوقع لينا داك الفيكونداسيون اللي تتسمى لا سيستوغامي. ها نتوما شفتوها بحال واحد البونط سيستوغامي تتعطي اون فوا كتوقع الفيكونداسيون من بعد منها تيكون عندك زيغوت. من بعد داك الزيغوت كتوقع عليه لا ميوز صافي تيعطينا هذا. صافي المهم الزيغوت خلاص راه تيكون سبوروفيت دو زين. صافي غندوزو دابا ليكزام 2008. في ليكزام 2008 عندنا ليكزيرسيس 2 هو اللي عنده علاقه بالفيجيتال. الكيسيون 1 موداليتي 1 قالك سيكسوي. علاش سيكسوي؟ باسكو لا غرين contient un embryon en état de dormance. صافي modalité 2 asexuée. صافي بالنسبه ندوزو الكيسيون نيميرو 2 موداليتي 1 les étapes de la germination. في المره الاولى تتكون عندك غران راديكولي. هانتوما شفتوا هاد الراديكول اللي خارجه من هنايا في لاتير هادي في الا. في البي كيبانوا لنا لي راسين كيبان لك الكوتيليدون شوف وكتبان لك شويه ديال لاتيج. في سي كيكون عندنا الغاسين لاتيج الكوتيليدون بداو تيبانوا واحد شويه ديال لي فوي. في دي راسين تيج كوتيليدون لي فوي خلاص راه باينين. المهم نزيدو نشرحو اكثر. قال لك ا دو éléments la graine d'où se détache le radicule poussant vers le bas. كيشرحوا داكشي اللي شفنا. La graine في البي la graine s'ouvre et dégage le cotylédon relié à une tige qui commence à sortir de terre. Il est représenté par deux traits parallèles. La tige est reliée aux racines sous terre. المهم c'est les racines se développent hors de terre. Le cotylédon a grossi. Des feuilles apparaissent. Les racines s'amplifiant sous terre, le cotylédon se dédouble et des feuilles apparaissent. Les racines plutôt les feuilles ont agrandi. دابا غنمشيو les étapes de bouturage. اول حاجه planter. Les étapes de bouturage. في الأو عندنا planter la tige dans un mélange de terre et de sable. في الإف maintenez humide. De nouvelles racines vont se développer. في G croissance rapide de la plante. بالنسبة للدوزيام كيسيون type 1 هو الماركوتاج و type 2 هو الغريفاج و type 3 هو البوتوراج. صافي دابا غادي ندوزو للكيسيون نيميرو 4. 4 قالك لالا الريبونس عليها dans la nature la reproduction asexuée ou multiplication végétative est un mode de reproduction qui s'effectue parallèlement à la reproduction sexuée. Les deux phénomènes favorisent les capacités d'une plante à coloniser un milieu. Dans le domaine agricole, la multiplication végétale
contrôlé plutôt par l'homme permet de produire des plantes en grande quantité. Amélioration de la production, modalité 1, mais par contre, dans la modalité 2, il permet la production des plantes en faible quantité, faible production. صافي دابا غندوزو ليكزام 2007 اكزرسيس 3 هو اللي عنده علاقه بالفيجيتال. المهم قال لك في الكيستيون 1 دي كتساوي لنا الغاميت فيميل والاو هي الغاميت مال والاش هو السبور. 2 زعما نوع الفيكونداسيون انيزوغامي. 3 ا هي الغاميتوفيت جي هي السبوروفيت و دونك سي سيكل hétéromorphe يعني دو فورم ديفيرون. صافي فيه الغاميتوفيت والسبوروفيت ماشي قد المهم لا بلوتو لا ماشي الغاميتوفيت فيه جوج ديال لي فورم. لا فورم ديال البديه ها هي شو كي دايره وفي كاينه فورم واحده اخرى فهمتي. هذه هي هيتيرومورف ماشي سمحوا لي ماشي فيه زعما غاميتوفيت وسبوروفيت. المهم قال لك سيكل دي جينيتيك هيتيرومورف ابلو ديبلوفازيك. بالنسبه لاول حاجه كيكون عندنا هاد لي سبيس ها هي شي مختلفه شو كي دايره سميتها. المهم سميتها داك السميه بالفيلا كتكون هي سبوروفيت دو زين. من بعد كيوقع ليها الميوز في الريدكسيون ايكواسيونيل كتعطينا سبور عندهم ان. من بعد كتعطينا واحد ليسبيس اللي هو غاميتوفيت ان سميتها كولتيريا مولتيفيدا. المهم خلاص هادو اللي بالنوار تيعليو لينا راه فيها دوزين والاخرين يعني هادوك ابلويد والاخرين ديبلويد اللي بالنوار هادو ابلويد وهادو ديبلويد. صافي من بعد هذيك الغاميتوفيت ان تعطينا الغاميت مال ان. من بعد كتوقع الفيكونداسيون كيعطينا لو زيغوت. ها نتوما شوفوا عندنا الا ها هي كيكون فيها واحد توف اون بورل. من بعد عندنا ها السي كيفاش دايره نتوما شوفوا احنا من بعد كنسميو كل حاجه بوحدها. السي كيفاش دايره وهاد دي هاد بلوتو ا بي ها البي كيفاش دايره وها السي كيفاش دايره. البي تيكون عندها واحد البور اون توف. صافي من بعد دي او اف بي ها هي يعني مختلفه البي على الا والاش. دابا غنسميوهم. قال لك اسيدي الا هي كولتيريا مولتيفيدا غاميتوفيت. البي بلوتو جي هي اليوزونيا بالفيلا سبرماتوفيت. المهم الاو هما لي غاميت مال. دي غاميت فيميل. بي و سي غاميتوسيست. اف fécondation anisogamy. G on a la réduction chromosomique. H sport parce que قال لك ما جا H هما دي سبور هادو فينا هما الاش. المهم هادو الاش كنسميوهم دي سبور. علاش قال لك حيتاش ما جاوناش من الفيكونداسيون. هما غير جاونا غير بار سامبل ميتوز كيعطيونا ان نوفو انديفيدو الى ان رول ريبرودكتور. يعني كتوقع عليهم غير شو سميت باباها غير الميتوز. دابا هذا تيوقع عليه غير الميتوز داكشي باش سميناه سبور غير الميتوز وكيعطينا هذا nouvel individu. Ce sont des algues brunes يعني الطحالب السمراء. غندوزو ليكزام 2006. صافي بالنسبه سمحوا لي الباتري ديال التليفون قرب يطفى داكشي باش الفلاش ولكن كنظن راه باقي باين. المهم قال لك اكزرسيس 2 بالنسبه لليكزام 2006 لي كاركتيرستيك دو فروي. المهم بالنسبه للبنان صراحه ما تيبانليش مهم حيت ما يقدروش يحطوه لكم البنان والفيف ولا بريكوت والكلوند ما تيبانليش مهم ما يقدروش يحطوا